اهلا بيكم. النهارده جايه اقدم لكم طريقه عمل طاجن الرز المعمر في الفرن بطريقه سهله جدا وبسيطه. يلا نبدا الفيديو ونقول بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. محضره عندي الطاجن ومحضره عندي معلقه من السمنه البلدي، هبتدي اوزعها في الطاجن زي ما انت شايفه بالشكل ده. بعد كده هجيب عندي كوبايه من الرز غسلته كويس جدا ونزلت بيه في الطاجن. هكون محضره عندي معلقه من السمنه البلدي، معلقه تانية من السمنه، هبتدي اوزعها في الرز عندي وهبتدي اقلبها في الرز. هخلي كل الرز يتغلف بالسمنه زي ما انت شايفه بالشكل ده. هجيب عندي بعد كده معلقه صغيره من الفلفل الاسود ومعلقه من الملح، وهبتدي اقلبها مع الرز زي ما انت شايفه بالشكل ده. هكون كده انا ظبطت الملح بتاع الرز. هكون محضره عندي كوبايه ونص من اللبن المغلي، اللبن لازم يكون سخن. هبتدي انزل بيها على الرز وهقلب الرز بيها بالشكل دوت. هكون محضره عندي 3 معالق كبار من القشطه البلدي. انا واخده قشطه وش اللبن، هبتدي اوزعها بالشكل ده. هتكوني مولعه الفرن على درجه حراره 180 درجه. هتولعي اول حاجه الشوايه، هدخله الفرن اول ما يعمل وش بالشكل ده. هطفي الشوايه واولع الفرن واسيبه لمده نص ساعه تسويه. هيطلع معايا وهيبقى بالشكل ده. مش عايزه اقولك بجد خطير يا جماعه، طعم وريحه وقوام بجد خطير. طريقته سهله جدا. الرز طالع مفلفل مش معجن خالص، لان انا ظابطه مقدار اللبن زي ما انا قلتلك. كوبايه الرز بتاخد كوبايه ونص من اللبن المغلي. زي ما انت شايفه طعمه بجد خطير، الملح بتاعه مظبوط جدا. اعمليه في اي عزومه عندك هيشرفك في كل العزومات، بجد طعمه تحفه. ما تنسيش اللايك والاشتراك في القناه علشان كل جديد يوصلك بإذن الله من وصفات مطبخ فوفا. واستنيني في وصفات تانية كتير بإذن الله هتعجبك. وما تنسيش اللايك والشير علشان كل جديد يوصلك. وألف هنا وشفا. سلام عليكم.